السلام عليكم خوتي، بغيت نهضر اليوم على واحد الموضوع مهم بزاف. واحد الناس ربي يهديهم، والله العظيم ربي يهديهم. واليوم الجمعة، هادو صحاب les rendez-vous مركتوها خوتي، والله لا مركتوها، مانيش عارف كاع كي راه يبانو لكم الشعب. هادو غير خاوتكم، غير كيفكم. هادو مسكين اللي غادي يجي عندك دير rendez-vous راك حاسب ملياردير. مسكين غير راه محروق يحاول يدير فيزا يروح. اللي عنده دراهم ما يجيش عندك كاع، انت كاع ما يجيش عندك اللي عنده دراهم. واحد دروك مسكين من بيسكرا كان يهضر معايا دروك، قال لي واحد في الفيسبوك، قال لي ندير لك rendez-vous منا، قال لي versé ت له دراهم، بلوكاني من الفيسبوك، طفى تليفون، ما تلاقيته ما والو. خوتي حنا تاني نستاهلوا des fois تتمد دراهم بلا ما يدير لك rendez-vous. خوتي شو ولا هذا، ما تمدوش دراهمكم خوتي، حسب غير رواحهم الدراهم. كي يدير لك rendez-vous يعطيك la date تاع rendez-vous، دخل في ال site BLS شوف le rendez-vous تاعك راه نيشان، عطية دراهم، ما راهش نيشان ما تعطيهش دراهم خوتي. وكي يدير لك واحد كيما هكا ما تقعدش حل فمك كيما نقولوا، روح شكي بيه، دي numéro CCP تاعه، ولا شكي بيه عند la police ولا عند les gendarmes، ولا دي numéro téléphone تاعه شكي بيه. دروك تنجم تشكي بيه خوتي، ماشي راه عندك ال preuve بلي راك مversé له وكل شيء. دروك حنا ولفناهم يديروا كيما هكا خوتي. Bon خوتي، بالنسبة للناس اللي باغي دير rendez-vous، واحد كون ما تكونش تعرفه ما تversيلاش دراهم. انا كيني نهضر معاك ما نديرش rendez-vous خوتي، انا ما نديرش rendez-vous، انا خاطيني rendez-vous. اللي عنده فيزا وبيعاود ال rendez-vous يجي عندي ندير له باطل، انا ندير له باطل. بصح خوتي les premières fois اللي بيدير rendez-vous اللي يكون واحد يعرفه فيه confiance يدير، راكم فاهمين خوتي. ما تقيش دراهمك غير هكا، دراهم راكم تلاقوهم خوتي. قال لي versé 3 ملايين، versé له 2 ملايين خويا، راك من نيتك. عاود عمي هاد الناس ما راهيش تجمل خوتي، 2 ملايين بان حاجة كبيرة، 2 ملايين ما كان والو خوتي، ما كان والو، ما غادي لا يديها معاه لا والو. Bon خوتي، بالنسبة لصحاب ال rendez-vous اللي زعما لا غالب وما ما تلاقاش ومنا ومنا، كاين واحد صاحبي نرسلكم عنده. مانيش نقول كاع الناس نرسلهم عنده، parce que هو تاني عنده ناس يخدم منهم وعنده les demandes بزاف وكل شيء. Mais ولا هذا انسان ثقه، ماشي زعما راني ندير في publicité ولا باش يدير لكم ولا. انا ماذا بيا حتى واحد ما يقول لي دير لي عنده، ماذا بيا حتى واحد ما يقول لي دير لي عنده باش ما نتحملش مسؤولية. انا حاجة اللي فيها دراهم ما ندخلش روحي فيها. انا من بكري قلت لكم بلي هاد الصفحة هذه وهاد القناة تاع اليوتيوب رانا دايرينها لله في سبيل الله باش نعاونوا الناس اللي ما داوش يدو، صاي هذا مكان. وبارك الله فيكم والسلام عليكم.